صدّالي ገንዘብ كمان بناتن يزنابر زلو أوين يزنابر تحنتا أستراليا جم تفاتو يغمش تري تكمز غير هون نخل نقرا سلام زي بلن خاصة تباك كم يجرس أنا عنده دقمة سمعنا عنده وهذا سبب ددع وفوي سوي له شوف له بدع ورد مرح وا شلون ده نقول نسيتي سعمة ولا مسعم صدّالي ገንዘብ كمان بناتن يزنابر زلو أوين يزنابر تحنتا أستراليا أنت قبل تحنتي السودان أجرجر كما تأكيد كلني لا دخايصة دخاي فتون يعني تقبل راتب ريحة تحنت خاش أجي حنت كبنا قديلي ربعتي جنزب زلوا بزجاجة خنتر خبنا فلتين أبينا جزاء إحنا تبي ذكنسيو بزحات 9 كمية ذكنسيان زفتوها كوفوبا بيمو عند كلاوي حد حاج نات كان بر 4 وشيخ حنت كوري بس أنا لك قداي كم يكون له مسلوكا كابلايف نا جم نات كات أنهي أبناء كالي خيط كم يكون له هيوتي أبزاي نصح بتاعي درر بتاعي ورس بتاعي علل هيوتي تواجابرني زلوا تباك أنا زرخبكو تراوي يركبوا يزول علم جنزب قبله خاص دراك ابني كباقي لقاح كبتي لقاح يسدلو صراح كميلو بلون صبوق الله بقى اير باير يسر زلوها ابلون بوغا بيله جم تفاتو يغمش تري تكمز غير هون نخل نقرا سلام زي بلن خاصة تباك كم يجر سلام كبلن لو أجمع محجز كندي يجزني جريو فريد حرقاني اللي يخيم دقبر وا سلام سمعت لك تفاتو يغم حكي أنا حن أي سمعكون الله كم زي سمعكوا حاجة حسيتها ليكو يا ريت هلتا تبغى كسلام سلام تاسنا يجزي أبي هيري سلام بلن وا ما يجزي أبي هيرو سلام يجزي أبي هيرو لا سيفن كيف اوكي محرتي وردلكي هراي انت يرخ لك هذا اللي يمسلك عبيد راهي كم زتري اقل سبكي مسلك مالتي سلام بلني لك كويس سمعك اني غي انت الكني وا موجود عبيد كله غي هردا يا اسم انت سميعك خنك اسمع حساب راكي سلامي لك انت كميل عن سلامي غير اللي غزحفتي سلام لي لنا خمسة سلام سلام طيب that's okay أنا عنده دقمة سمعنا عنده وهذا سبب ددع وفوي سوي له شوف له بدع ورد مرح وا شلون ده واي مين اللي تكلم بعد باك قال ملا او جلهم كاب امريكا كاب دونالد ترامب دايلكا مسير مت يلا قال ملا قال هتاخذوا ما كمان مره ولا قاعد يسمعكم نتيري حلفه ما راي بقى حنج توفي تغنى غاو بزعبا ابي بتي حق هذا سمعوا مني خا مشو جنزب نعيد دبني كشرمو كان معروف انا بدي شرمو تعال ما ترى خمسة أي ترى أنا خمسة أنا توم فيديو كم صورة أنت هتقبل وأنت مو نحن ده سمع مش أنا سواي هو سواي مرة سواي خلاص أنا يصير خلاص يسمع خامي كان يبعلو فيك سمع أما غير أنا وأنا حد سمع كل حدث أمام ترى يكون سمع من سمع يا أنا حموم سمع تهكل يا مين اللي تهكل له أنا يصير يسمع كم يجرنا يبعلو فيك سمع بعد مين ساعة عندكم خمسة بسي هذا سمعني أنا نايم نسمع ديلكاني نرجع نبع من سمع مسيرك نبع أول سعيد بس وش ترى عقمك هذا عمي كلهم نرجع وش تهاجر كوينهم نرجع يا تهكل سواي مين اللي سواي ما بيني كم أنت أنا مش على خوي وأنت أنا كنت أخوي دي مرمى كنت زراعي أنا مرت والد أنت خطوة تاخذ بالكام أنت مسكين ده ودوع إلى وريدني داري متحزي بالكام أنت متحزي بالكام ساكننا معلول لنا مزانا قاعد نريد كمل نفتح الغمر واي شلا سامج أبغى سوال ده واي جل خزارة واي جل خزارة لمس واي جل خزارة نقول نسيتي سعمة ولا مسعمونك كل عفك صوتته أبعفها وزع ملحسة خيط من تسع وزع ملحسة خيط من تسع تاكبر كله تقتلها تاكبر ملحسة آفة تقتلها وزع زي تقولوا تغنى قد فندق كسالا نسعما كل عفك صوتته وزع أتشكل انت ما تخوينه أنت
تكون با كل أفكا صوتت وبطافا ما تنفس تسن ما تنفس سينا قسم دبن زي تقولوا انت تكبر زي تقولوا من قد ديكا دي